السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا المتبعين ديالي، يا العزاز، يا النقيين، يا الظريفين، الله يسهل عليكم. انا جيت ندير معاكم واحد الفيديو ديال البرقوق. البرقوق دابا الحمد لله هذا وقته موجود، لا هو ولا اي حاجة، لا نقاص ولا كل شيء كل شيء كل شيء. هذا برقوق دابا الحمد لله، والشهديه والخوخ كل شيء موجود الحمد لله يا ربي، كل شيء موجود. دابا هذه 2 كيلو على بركة الله، هذه 2 كيلو د البرقوق، خلطت الاحمر والكحل خلطته. دابا هاني غادي نقية. هذه نص كيلو سنيده باش على الحلاوه. هذه 2 كيلو د البرقوق، نص كيلو سنيده. اللي بغى الحلاوة يزيد واللي بغى ينقص ينقص، المهم هذا نص كيلو سنيده. هذا هاني دابا غادي نقية، حيت كنصور بيديا. هاني غادي نقية بالموس ونولي نوريكم كيفاش التنقية، راكم كتعرفوها. غير غادي نقطعوه ان شاء الله يا ربي. هانتوما دابا غادي نقي، ما عنديش اللي كيصور لي، كنصور بيديا وليدي، قابضه التليفون بيديا كنصور. وانتم دخلوا عندي يا وليداتي وفرحوني الله يفرحكم، فرحوني الله يفرحكم وبنياتي، واللي درتها كنشاركها معاكم بحال بنياتي خارج المغرب وداخل المغرب. شكرا على المتابعة ديالكم وعلى اللي كتبغيوني المتابعين العزاز ديالي خارج المغرب وداخل المغرب. دابا هو ان شاء الله انا غادي نقية بالموس ان شاء الله يا ربي، ونولي نوريكم كيفاش غادي ندير له، نخليه يرقد في سنيده وعاد غنولي نطيبو ان شاء الله يا ربي. واخا تخليه حتى الليلة كلها كيتعسل بديك السنيده اللي كيبات فيها وكيتلقى ديك الماء ديالو. وهما وليداتي التقطاع راكم كتعرفوا التقطاع، حيت ما عنديش اللي قبط لي ونقطع. هاني دابا قطعته، هانتوما كتشوفوا هادو عظام ديالهم، هذا هو العظام اللي حيدت منه. ها هما هادي سنيده، هادي هاني قطعته هكا طريفات، غنخليه يشرب سنيده. الحلاوة لوليداتي نتوما كما بغيتو، كثروا ولا قلوا. انا درت 2 كيلو، درت لها نص كيلو سنيده باش ما يجيش بزاف حلو. وانتوما كيبقى لكم الاختيار، اللي بغى الحلاوة يزيد سنيده. دابا غنخليها انا هكا ان شاء الله يا ربي، ها هكا غير غيشرب. ها هو ها هو غادي يطلق الماء ديالو ان شاء الله يا ربي في ديك السنيده. غنديرو في الفريغو تال هذا ونولي نجبدو غادي نطيبو ساهل. ها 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 هادشي اللي كاين، نص كيلو ديال سنيده و2 كيلو د البرقوق، هذا العظيمات ديالو اللي نقيت ساهل. عاود نخليه يشرب ان شاء الله. غادي نمشي نصلي ان شاء الله، الله يقبل، ونجي نشوفو هكا نديرو في الفريغو يبرد وعاد نولي نصبو. عاود من غنصبو غنوريه لكم وكيفاش الطريقة ديالو كيجي ما تشبعوش منه. دابا الحمد لله موجود، ولا تشريوه بالقرعة بالتوامن، وماشي بحال اللي على يديكم وليداتي. ديروا لوليداتكم ابنياتي. شكرا على المتابعة ديالكم، واللي درتها الحبايب ديالي كنشاركها معاكم، وانتم شاركيني في كل شيء. الله تعالى تيفرجها عليكم خارج المغرب وداخل المغرب. هادشي اللي نقول لكم. ها هو وليداتي، دابا انا غادي نديرو في كوكوت، هانتوما تشوفوا. ها هو انا غنديرو في كوكوت باش نردو يطيب. بسم الله على بركة الله. هانتوما هانتوما ديال وليداتي. دابا الحمد لله موجود، كان ب120، دابا كان 140 ولا ب120، دابا ولا غا ب100. الناس غا ترفد فيه. كاين اللي كديرو بالخضره، كيلبسوه بالخضره، كيكون راه بتوامن. حتى دابا راه هذا بتوامن، ديروه لوليداتكم قريعات ان شاء الله الرحمن الرحيم، عطيهم باش يفطروا وصحي، ما فيه لا مواد لا والو. 2 كيلو ديال البرقوق، نص كيلو السنيده. نتوما على حسب الحلاوة دابا ديروا روسكم نتوما، اللي جا باغي الحلاوة راه ماشي مشكل يديرها. ها. ها انتم وليداتي، دابا ها هو كيغلي. ها انتم ها انا غنحيد له هاد الكشكوشه باش ما تبقاوش المرور. ها انتم الكشكوشه اللي بانت تحيدوها. باش عاد غنسد عليه واحد القسمين في هادي. عاود ملي غنطحنو راه حنا غنحيدو له الكشكوشه باقي يديرها. ها انتم، ها هي، شوف هذيك هي باش ما كيمرارش وما يخسر لكمش. ها هانتوما وليداتي، ها هو دغيا وجد. هانتوما اللي حيدت له، ها هو اللي كتحيد باش ما يفسدش. هذه هي الرغوه اللي خصكم تحيدوا له باش ما يفسدش. ها واخا يقعد عندكم عام، ها هي بحال الرغوه كاينه وانتوما كتحيدوها. هانتوما ها باش ديك الرغوه هي اللي كتفسدو. اما دابا ملي تحيدوا له ديك الرغوه ها كاع ما يفسد ولا يطرالو شي حاجة، واخا تقعدوه عامين. عطيو لوليداتكم وليداتي الفطرو والكاسكروط، احسن ما تشريو من الحانوت بالتوامل فيه غنوات. هذيك تصوبها على يدك، ملي كتصوب حاجة على يدك كيفرح لها قلبكم وليداتي. ها هذا ما تقولوش برقوق، ها هذا هو البرقوق. خلطوا الكحل وخلطوا الحمر، عاود اللي بغى كيبسو باش يخضر راه عاود كيديرو يبسو، موجود الحمد لله. راكي كتشري حتى 1200 و 1400 في الكيلو الخضرة. اهو 2 كيلو يعطيكم 2 قريعات روما تاكلوا وليداتكم. الصباح حطوهم لهم في الفطور، حطوهم لهم في الكاسكروط، مع زويتينات مع زويته بلديه، وهذاك هي الصحية. ها انت ها شفتها هذيك الرغوه، حتى كتقطع له ديك الرغوه. ايوا والبواخ هانتوما كتشوفوا ما كيبقاش، ايوا غير يفسر شوية ديروه في القراعي. ها ها هي الرغوه قطعتها منه. ها انتم شحال ديال الرغوه اللي حيدت، وهذيك هي اللي كتفسدو، ماشي شي حاجة كيفسدو ديك الرغوه، كيبقى فيها الماء وديك الماء كيولي حماض. دابا على بركة الله خليها تفشع شوية ونديرها في القراعي وتشوفوها كيفاش غادي تجي. صافي ما صافي هادي ما بقاش فيها. ها حنا على بركة الله، هاني طفيت عليها، ها هي. خليها غتفجع ونديرها في القراعي. هانتوما القراعي راهم موصولين عندي معقمين، غادي هذا ونديرهم ان شاء الله يا ربي. وهي تتمنى القضية المسيحه ديال الغد اصلا بصعوبة. ها هما وليداتي دابا انا غادي نديرهم في القراعي، عندي معقمين، هانتوما كتشوفوا موصولين. هانتوما دابا انا غادي نكبهم في القراعي. بسم الله وبركة الله. غنعمر ونولي نوريكم حيت ما عنديش لي. ها نتوما وليداتي دابا ها هي شنو عطاني 2 كيلو، ها هما 2 قراعي ها نتوما، وهذه صغيرة ها هي. ها شوفي كيفاش. كيفاش جا. هانتوما هانتوما ها شفتوه، هانتوما عطا جوج قراعي، جوج قراعي ووحده هي هذه. هانتوما دابا ان شاء الله ها هما، ها هو هكا، هذه ها هي. هانتوما هانتوما ها هو. دابا كنتسناو حتى يبردوا ان شاء الله يا ربي، وعاد هاد ودخلوا عندي يا وليداتي القناه، ديروا لي abonner، ديروا لي تعليق، ويفرحوني الله يفرحكم. كتعجبوني بديك اللي كتديروا لي تعليق، اللهم تعالى يفرجها عليكم انت وذكر وليدات الناس. غير ديروهم بنياتي. ها انتم ها انتم ديروه لوليداتكم. ها صحي، ها 2 كيلو، نص كيلو ديال سنيده، 2 كيلو د البرقوق، راكم شفتوه ما فيه حتى شي حاجه، طبيعي. ها هذه طويصه صغيرة غنعطيها لولدي، وهادو عاد غنخليهم. ها الحباب الله ملي كيجي الفطور والكاسكروط وكيجي شي واحد عندك على غفلة، احسن ما تشري من الحانوت. دابا البرقوق موجود، عاود باقي غادي نجيبو ان شاء الله، غنديرو الخضرة ان شاء الله يا ربي. باقي نجيب عاود الخوخ حتى هو نديرو ان شاء الله. كلشي وليدي كلشي يديرو، كلشي كيصلح. ها انتم تبارك الله، ها شفتوهم القراعي. ها ايوا هادشي اللي كاين وليداتي، وشكرا على المتابعة ديالكم. الله يخليكم سيدي ربي ديما ناشطين، الله يخليكم ديما فرحين. الا ما فرحوني وليداتي ديري لي abonner وتفرجوا تيتسالى هادي، والله يرضي عليكم وكتفرحوني. والله وليداتي الا كتفرحوني وكندعي معكم في الغايب، اللي فرحني الله يفرحو في الدنيا وفي الاخرة، هلا يوريه ما يقرحو. شكرا وليداتي خارج المغرب وداخل المغرب، ونجيو عاود ان شاء الله فيديو جديد عاود اللي درتو كنعطيه لكم وليداتي. ها هو دابا كفيتهم على فمهم، ها هو خليهم باش هكا كيبقاو كيتنفسوا هكا. ويلا الله يلاقيني معاكم في شي فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. واللي درتها وليداتي اللي درتها نشاركها معاكم.